السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ما زلنا متواصلين مع بعض في وصفات العيد الجميلة والطواجن اللذيذة والأكل اللي تشوفيه تقولي صعب لكن هو بإذن الله سهل وبطريقة مبسطة جدا. بس قبل ما نبتدي الفيديو بتاعنا أحب أشكركم جدا على اهتمامكم وعلى دعمكم ليا وعلى وقفتكم جنبي. واحب برضو ابعت كده يعني عزاء لاختي ام يوسف في وفاة ابنها توفى اول يوم العيد. ربنا يا رب يرحمه ويصبرها يا رب ويجعلها اخر الاحزان. طبعا انا نزلت نعي على القناة بوفاة ابنها وكده، بس بصراحة يعني هي لو جنبي انا كنت رحت لها والله، بس للاسف هي في الجزائر يعني وانا في القاهرة. ربنا يرحم ابنك يا ام يوسف ويصبرك يا رب. آه، مع بعض النهاردة إن شاء الله هنعمل طاجن عكاوي، وهنعمل طاجن بطاطس، وهنعمل رز بالشعرية. بس احنا بقى النهاردة هنعمل يعني هنعمل طاجن العكاوي بطريقة مختلفة شوية. أنا كل مرة بنعمل العكاوي مع بعض بسلقها، النهاردة قلت هشوحها منها فيها كده ونزودها شوية مية وتبقى ايه، ونعمل كله في صينية واحدة. بعد كده يعني نوزعه بطريقتنا على أساس يعني ما جهدكيش ويبقى الموضوع صعب بالنسبة لك. على بركة الله كده هنبتدي وصفتنا الجميلة. زي ما انتوا شايفين كنا عاملين كب كيك كده للولاد، حاجات بسيطة جدا. ان شاء الله هبقى انزل لكم بالمقادير وبالوصفة بتاعتها كاملة. بسم الله على بركة الله هنبتدي وصفتنا. انا كان عندي لحمة موز وواحدة عكاوي. العكوة ديت اللي هي ديل العجل، ماشي. الناس بقى بتوع ياع وماعي دول براحتهم. انا باكلها بصراحة. هنبتدي نشوحها كل مرة زي ما اتفقنا، كنت بسلقها، متعودة اسلقها مثلا نص سليق كده، وبعد كده ادخلها في الطواجن. قلت اما اجرب الطريقة دي عجبتني جدا. هشوحها كده في معلقة زبدة ومعلقة زيت، وهنزل بكل اللحمة اللي عندي يعني. انا عملت كله في قلب الصينية شوحته مع بعض، وبعد كده هقسم براحتي بقى، يعني هوزع في الطواجن براحتي. يعتبر عملت بطريقة واحدة كذا طاجن. زي ما انتوا شايفين لحمة موز نزلتها معاها هي اللي هي من غير عظم ديت، وهشوح كله مع بعض. الطريقة دي بتوفر لك في الوقت، وبتوفر لك في مواعينك، وبتوفر لك في حاجات وقفتك. لسه هتسلقي في حلة وتبتدي تشوحي او تعملي هتجهزي الطاجن في حاجة كمان. لا انا قلت كله هعمله معاكم في صينية واحدة ونوزعه بطريقة واحدة، عشان ما يبقاش موضوع مجهد ليكي وتبقي متضايقة يعني. ده الكلام ده لو عندك مثلا حد جايلك، عندك عزومة صغيرة او كده، فبتوفري وقت. هنا كنت بشوح اللحمة وبتنزلي بقى بالبهارات بتاعتك المفضلة. ورق لورا، فلفل اسود، بابريكا، آه عود قرفة. اللي عندك اللي انت حابة يعني تضيفيه لوصفتك واللي انت بتحبيه اعملي بيه. طبعا هنا ريحة التوابل طالعة بقى، مش قادرة اقول لكم يا جماله يا جماله. رشة ملح كده خفيفة. خلاص شايفين اخدت اللون ده وغيرت لونها. هنزل بقى بكوباية مية او كوبايتين مية، وهسيبها لحد ما تستوي. وكل ما تحتاج مية ممكن نزود لها نص كوباية، كوباية، ربع كوباية، حسب نوع اللحمة اللي عندك. انا عندي لحمة صغيرة ما احتاجتش كتير. اهو شايفين يا بنات زي ما انتوا شايفين كده. غطيتها بالمية، هسيبها اوطي عليها تاخد غلوة واوطي عليها. شايفين هو كده تمام، انا ما زودتلهاش مية تاني. كده تمام التمام التمام. ما تنسوش بقى تعملوا لي لايك، ولو اول مرة تشوفي القناة ما تنسيش تعملي لي اشتراك للقناة، وتعملي لي لايك وشير. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي، كنت مقطعة 4 بصلات، يعني جوليان كده او جوانح. تمام. بتنزلي بالبصل على اللحمة، بياخد تقلبتين كده. برضو ببهر البصل عشان ياخد طعم البهارات، وياخد طعم الحلو بتاع البهارات الجميل ده.
معايا بقى هنا حباية فلفل أصفر وأحمر وأخضر، فلفل ألوان، برضو نزلت بشوية عشان يعني نكسر اللون شوية، وفي نفس الوقت بيدي طعم وريحة جميلة زي ما انتوا شايفين يا حبايبي. سبتها لما اتبخرت خالص، البصل دبل والدنيا بقت تمام. هبتدي بقى اقسم لحمتي. هاخد اللحمة الموز لوحدها، وهاخد اللحمة اللي هي العكاوي في طاجن لوحدها. انا عايزة اقول لكم الريحة تخبل، والله تتاكل كده من الصينية ولا طواجن ولا غيره. بس طبعا الطاجن له مذاق خاص كده، انا بحب اعمل اكلي كله في طواجن الفخار، له طعم كده وله رونق كده جميل. زي ما انتوا شايفين انا في الوقت دوت بفصل النوعين اللحمة من بعض، طبعا انا عارفاهم، اللي بالعظم بحطها لوحدها، واللي هي من غير عظم بحطها في طاجن لوحدها. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي، انا طاجن العكاوي هعمله بالبصل بس، نفس البصل اللي في الصينية. زي ما انتوا شايفين كده هنزل في قلب الطاجن كده وادخله الفرن لمدة ربع ساعة، يدوب ياخد وش وخلاص، لان طبعا اللحمة مستوية وكله مستوي. صلوا على النبي يا جماعة كده ووحدوا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. كنت مقطعة حبايتين بطاطس وطماطميتين، 2 حبة طماطم، ورحت نازلة بقى على الصينية، قلت عشان البطاطس تاخد من الصوص اللي في الصينية. زي ما انتوا شايفين كده انا ما حطيتش عصير طماطم خالص، قلت عشان تبقى خفيفة. آه كل اللي انا ضفته كان عندي معلقة واحدة صلصة في البرطمان الازاز، فحطيت عليها كوباية مية وخففتها بالمية وضفتها للصينية. شايفين عاملة ازاي يا جمال الريحة بقى، ما اقولكوش. دي بقى عايزة رغيفين كده، وتقعدي بقى تغمزي البطاطس بالصوص ده، رهيبة. انا دايما بحب البطاطس ما يبقاش الصوص سميك، بحبها دايما كده بتبقى خفيفة، لان انتوا عارفين البطاطس فيها مادة نشوية بتنزل نشا، فطبعا لو تقيل فتبقى صعب جدا. هنزل بقى بالبطاطس على اللحمة الموز في الطاجن زي ما انتوا شايفين كده. يبقى احنا النهاردة عملنا اكلنا كله في صينية واحدة، عملنا صنفين في صينية واحدة وبطريقة واحدة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ايوه بقى، قرني فلفل كده برضو شطة حطيته، قلت برضو يديله طعم وريحة. بس كده، ظبطي امورك، رتبي مطبخك، ما توقفيش على حاجة. هنا كانت بقى كام قطعة لحمة صغيرين كده، تقريبا 4 قطع، ضفتهم على طاجن صغير، والمتبقي كده من الصينية قلت ايه لأي حد يعني يستفيد بيه. بس كده خلاص، الموضوع سهل وبسيط، مش محتاج منك اي حاجة غير ان انت تاكلي وبألف هنا وشفا. كده بعد ما دخلته الفرن ربع ساعة على الشواية والفرن، بصوا بسم الله ما شاء الله. ايه رأيكم بقى؟ ايه رأيكم في الجمال ده؟ اتمنى فيديو النهاردة ينال اعجابكم، ولو فيديو النهاردة نال اعجابكم ما تنسونيش في لايك وشير وسبسكرايب لو لسه ما اشتركتيش في القناة. شفتوا الجمال؟ مفيش بعد الطواجن في الاكل، صحية، اكل ني في ني، مش متسبك، خفيف جدا. طبعا بقى بتقدمي معاه سلطة خضراء لو حابة. انا عملت هنا كان عندي كام بتنجانة كده، يعني شوحتهم كده في الزيت، وحشيتهم بقى التتبيلة اللي انتوا عارفينها بتاعت البتنجان، توم بقى وملح وكمون وشطة. حبة رز بالشعرية او رز ابيض، وبألف هنا وشفا. اشوفكم ان شاء الله في الوصفة الجاية وانتوا في احسن صحة وفي اتم حال. سلام عليكم.